الدراري، انا اليوم انا داخل طالع لي الدم، you know why؟ خاصك تعرف علاش، راه حيت نتوما دايرين علاش. واش انا الدراري انا جامع équipe ديال les Africains، واخا ماشي بزاف، ولكن جامعكم باش الدراري حنايا نجمعوا نتنمروا. حنا كنتنمروا، ولات نتوما الدراري كتنمروا عليا. الدراري تنمروا لي على الكرسي ديالي اللي جلست. الدراري راه هذا فاش صيفطاتو لي جورجينا، فاش صيفطاتو لي جورجينا رونالدو كيصوني ليا، كنجاوبك، بديت نخسس بنردوا ليه، ولكن ما نردوش الدراري because هذا اللي جلست bro، legacy. هذا اخا ديالك كان كيدوي لي جوراش، كان يدوي على راسو. هذا راه داوي على راسو، وزيد عليه هاز الاساطير اليوتيوب راه ماشي. so الدراري، اخر مرة ديال ندوز لك، ما نحط لكم فيديو، مرة اخرى نقدر نغبر. ما غاديش نغبر، ولكن ما بقاش نلوح لكم فيديوهات بزاف الدراري. so عافاكم، please please الدراري، انا جامعكم والدريات of course، ما تقلقوش علينا. انا جامعكم هنا باش حنا نتنمر، حنا les Africains اساطير، حتى حنا واعرين بالرجوله. جامعكم باش حنا نتنمروا، حنايا خدمتنا نجيبوا فيديوهات ونتنمروا، باش مش تنمروا عليا نتوما. okay دراري، دابا حنا مزيان، فهمتي؟ دابا الغوتي اللي غوتي ليكم، ندوز لكم هاد اللعيبة حيت تنمرتوا عليا. المرة الثانية راه ما ندوزهاش لكم. انا كنخسر مع بنادم ولا تعصبت كنضرب بنادم فين ما كانش. المهم الدراري، غنبداو هاد الفيديو هذا من بعد ما تعصبت عليكم جانبا، نرجعوا للجانب الاخر وغنبداو الفيديو. الا كنتو اول مرة تشوفني، تابونا في la chaîne، دير like الفيديو، نزل تحت كتب شي commentaire. قلت لي هاد اللعيبة راه بحال الاص ديالي اخي، فوتو صافي عيقتو، ونبداو الفيديو. في وحده بتقول لجوزها بدي اروح عند اهلي. قال لها اسمعي، بتروح عند اهلك بس بشرط، احكي لي صوت الشتاء. قال لها شش، قالت له شش، قال لها اعطيني صوت الرعد. النكات اللي كيعاود لك شي عشيرك حامض، حسيت باغا تكون حامضه، فهمت؟ ما نظنش غتضحك. قالت له با بو با بو. قال لها اعطيني صوت الانهيارات السيل. قالت شش شش شش. قالت له يلا بدي اروح عند اهلي. قال لها في حدا بيطلع بهذا الجو؟ شوف، هو ما ضحكتنيش النكتة، ولكن ضحكني خونا في الضحكة ديالو، ماشي عارف. قول والله. كان خليتها البرنامج. baby. شو؟ قول دام. دام. سيارتك بقام. يقطع عمرك ما اكمل. قول 10. 10. تاكل حاجة مقشرة. الدراري، كنت انا غنسلخها بدون سبب، فهمتي؟ غنسلخ. لا. طب قول 8. 8. عقصتك الدبانة. oh fuck. قولي مرا. مرة. كولي خرا. صح، فهمتي؟ خونا برد لي القلب اخا ديالي. ولك الو. حنا سارقينك سارقينك، عرفتي علاش؟ حيت حنا كنامنوا بواحد الفكرة كتقول work smart don't work hard. اخا ديالي، واخا ما عرفتش شنو دير غنشفرو. هيك لا، هيك ما لا، برضو ما تطلع الجعر هاي زي شلبي هيك ما، ايوه زبط، افهمك. هذا هو، هذا كنا داروا شي راه اي شي دولة ولا شي، فهمتي؟ غيسرح بنادم معون نعجة تحكم لها في الصوت ديالو. الو. شفت اللي حصل؟ أسوأ حاجة ممكن تتخيلها. أنا لسه شارية heels جديدة تحفة زي ما أنت عارف. ناري. أجي أقابل غتبدا. صاحبتي رانيا تاني يوم ألاقيها لابسة ما طلعش الدريات كاملين بحال هكا، فهمتي؟ الصوت كتبغي تدوي معاه، فهمتي؟ دابا تقدر تقول لك هادي طاحت ليا، كتقدر تبني لك قصة، فهمتي؟ فيلم هندي 3 سوايع فيه والعيبات كذا، باش في الاخر تجي توصل لك تقول لك هادي طاحت، فهمتيني؟ الدريات عندهم واحد العقل ديالهم بحالهم. نفس ال heels بالظبط. ايوه. آه. لا وبتقول لي انا شفتها اونلاين وقلت لازم اجيبها. بصي، حتى ال DM اللي بعتها لل page ما عادي، ايه اللي فيها؟ ما ممكن دي page fake اصلا وبتبين لي انها جايباها قبلي وانا اصلا اللي قايله لها عليها. انا حاسه اني شخصية زباله، وانا زباله. ايوه. ايه؟ قلت ايه؟ هو انا بجد كده؟ ايوه. وطالما انا كده مكمل معايا ليه؟ الدراري، هاد الفكرة ديال work smart not work hard ما خدمتش معانا، فهمتي؟ مع الفاشياش ما خداماش اخا ديالي. خير مثال صديقنا دابا ضاع ضاع، فهمتي؟ الا كنتي داوي مع اخا ديالي صبر، ما عندك ما دير حتى العطا الله. اللي بغى العسل يصبر. كريستيانو رونالدو كيتجونجلي بكور. الحيوان اللي بس اكل وشرب ونوم نفس البهايم. ما بيها تقومون ثاني يوم تعيدون نفس اللي سويتوه اول يوم، اكل وشرب ونوم نفس البهايم. ايش فيك علي كابتن؟ احس انك قاعد تقصدني ترى وايد واو، no comment. لا. خونا اللي طاح فوق الغليظ كيتمنى كون تيرو فيه هو، ما يمشيو ما يطيحش. مشعل، مشعل، ماشي. شوف احنا فيديو حامض، ولكن كيفاش واحد سميتو مشعل؟ شنو هي السمية هادي عاوتاني؟ كيفاش مشعل؟ ما كاينش مطفي مشعل. مشعل. هي جنى، شنو هذا؟ افتري حبيت style معجون الاسنان. تعال تعال. صراحة أنا بس هيك حابب أحكي كلمتين وأمشي. تفضل. أنا كمواطن وهالوضع اللي عايشونه حابب أصرخ بس صرخة وجع. تفضل. هذا هو الشوكلت يذوب بالحلق سلس. هذا هو كرتونه يذوب، اسمه فاكهة. هذا باش كتكون بس شي فيديو شي واحد فهمتي حتى حاقد عليه ما حاملوش فهمتي، كيشوف في السمية كذا كما طالوك ولا ما شنو هي هذه، قال لي مشكلة الصراحة. تعقبوا بعد 6 شهور بان عنده الكرسي. واو. الصدوة جو الدراري والله شحال كملوا في هذه السلسلة بالروج، حيت ما يمكنش فهمتي كتفوج لك كتجي كتخرب الضحك، ترتاح نفسانيا فهمتي، كتنسى الهموم كترجع لدوك الهموم عاوتاني من بعد. المهم الا بغيت تنسى الهموم خاصك تفرج الفيديوهات ديالي فهمتي، خريات وضحك. زينة طالبينها قضى عاد لا تخليها تفتر، عاش ايدك. ايش كلش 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 سمك سمك بالله سمته قوية. هسه ركب والله، ركب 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 علينا، ركب بعصارك، ركب شو اسمه، ركب علينا. حامض هذا الدراري. الدراري سمحوا لي نجيب لكم هاد الفيديوهات المكرينجين هكا، ديال الفيديوهات اللي كتصيفط لك خالتك في واتساب، خالك اللي عنده 70 عام 60 عام 70 عام ما عندوش ما عندوش، المهم اللي كيكونوا فايتين 40 عام كذا، صيفط لك الفيديو كيتلقاو كيضحكوا هما فهمتي. سمحوا لي الدراري، I'm really sorry. شوف ديما احسن تسمحوا لي على هذا الغلط هذا اللي كيوقع غير مرة مرة فهمتي، ماشي ديما. ولا كان ضحكك عرف راه عندك problem in your mind bro، شي الفيديو ما كيضحكوش اخا ديالي. سنة شي حاجة توقع مع شنو. كاملين نفس العقلية فهمتي، بنادم فربل ديال امو. المهم les Africains هادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا. المهم الدراري حنا بغينا غير نتيستيو هاد السلسلة ديال الضحك هذيك، الا عجباتكم اكسبتيتوها. المهم هكا دايرة راه نبقاو نلوحوها عليك، ما عجباتكمش راه نشونجيو فهمتي، انا تحت امريكم الدراري. المهم الدراري الا عجبكم plan قولوا لي في كومونتيرات، ما عجبكمش حتى قولوا لي في كومونتيرات، وفوتوا لي الكرسي الاسطوري ديالي حيت راه بالرجوله فهمتي، بالرجوله الدراري راه legacy، شاد كان التراث كيدور يدوي. المهم تهلاو لي في راسكم، عجبكم فيديو like commentaire لعيبات ان شاء الله.